رجل أعمال مصري شهير يقتل زوجته ضربا وخنقا، خضعت ل6 عمليات جراحية بسبب اعتدائه عليها، وتركها تصارع الموت لمدة 5 أيام أمام عينيه. جريمة جديدة تهز أرجاء مصر، فما الذي حدث؟ بدأت القصة عندما تلقت السلطات بلاغا يفيد بوصول امرأة تبلغ من العمر 31 عاما مصابة بكسور وكدمات شديدة إلى أحد المستشفيات في التجمع الخامس بالقاهرة الجديدة. وعندما انتقلت الشرطة إلى المستشفى وجدوا أن مرام قد فارقت الحياة. بعد التحقيقات اكتشفوا أن القاتل هو زوجها، وهو رجل أعمال شهير بمصر. فبعد نشوب خلافات عديدة بينهما في الفترة الأخيرة، قام الزوج بخنق زوجته، ما تسبب لها في إصابة مميتة، إذ كشف التقرير الطبي عن وجود قطع في البلعوم بطول 8 سنتيمترات أدى إلى تعفن القصبة الهوائية والبلعوم بسبب النزيف وتراكم الصديد. وبدلا من نقلها إلى المستشفى لإنقاذها وتلقي العلاج اللازم، تركها تصارع الموت أمام عينيه لمدة 5 أيام. وبعد مرور هذه الأيام وجد الزوج نفسه في ورطة كبيرة، إذ تدهورت حالة الزوجة بشدة، فقرر أخيرا نقلها إلى المستشفى. وهناك خضعت مرام ل6 عمليات جراحية في محاولة لإنقاذ حياتها، ولكن الأوان كان قد فات. توفيت مرام بسبب نزيفها وتكون صديد في قصبتها الهوائية، ما أدى إلى تعفنها. وفي غرفة التحقيق جلس رجل الأعمال المصري مبررا فعلته بقوله إنه شخص عصبي، وكذلك كانت زوجته أيضا. وعندما احتدم الخلاف بينهما لم يدري ماذا فعل، مؤكدا أن الخلاف كان بسيطا كأي خلاف سابق، لكن الأمور خرجت عن السيطرة وحدث ما حدث. وحتى الآن ما زالت التحقيقات جارية، فهل تكشف عن المزيد من التفاصيل؟